هنا عندي هاي ال shotgun عاوية، ما اريدها. فز، اكو واحد هنا. سوقي سوقي رقم 1، وينه؟ وين فالت حبيب؟ وين فالت؟ لقفتك لولا. هلو، ترى هذا لاعب عراقي، لاعب عراقي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ وياكم علي العراقي، واخيرا يا اصدقائي PUBG New State في الوطن العربي. أو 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 أو. تأخرت هنا، okay هنا الاسم، خلينا نختار. ليش مرة لعبت؟ لا هاي مو انت والله اني. نختار لكم اسم معروف. هل تريد الاستخدام؟ بالتأكيد. okay هنا الشخصية يقول لك ذكر او انثى. والله انه حلوات بس ما يصير عيب. زين اشقر هنا الجسم، او بعد الجرافيك، بس بعد الالوان. okay الوجه هنا همينه نيو، مو نيو كان Resident Evil. لون البشرة اختاريته هالقد تقريبا. عمي تأكيد، ما تأخر، تأكيد. هل تريد حفظ؟ نعم، yes. إشعار ستجري اختبار ألفا حتى 29 أغسطس، يعني مجرد يومين راح تشتغل. لهذا لازم نلعب سوا يا أصدقائي. شكرا للانضمام للاختبار الألفا الثاني. العفو، بل نشكركم نحن. شكرا لكم يا استوديو كرافتون، يمكن PUBG New. والله امشي الملابس، ملابس حلوة وفخمة. okay تروي اللي هي المدينة الوحيدة. واكو وضع التدريب، وضع التدريب يعني مو ذاك الشيء حاليا، سويت عليه فيديو بالمقطع الراح. okay فردي واكو team، نختار team احلى. منظور الشخص الثالث او منظور الشخص الاول. حاليا مطينا منظور الشخص الثالث. زين هاي شعجب هالمرة على الثالث بشغلية، سابقا كانت منظور الشخص الاول. okay هنا عندك ال team الاضافة، عندك اصدقاء. هذا اول فيديو لي، ثاني فيديو راح نلعب ويا الاصدقاء. ضيفوا، فلازم تضيفون. هذا هو اسمي وال ID المفروض هنا. وين ال ID؟ وين ال ID؟ او مجرد الاسم يجوز تبحث على الاسم وخلاص. okay هسه راح نقول له play. اكو مشكلة همينة دا الاحظها ويا هاي اللعبة، ان الصوت من اسجل صوت ويا اللعبة يتغير. واللي مجرب واللي عنده قناة على اليوتيوب واللي مجرب كم لعبة، اكو كم لعبة من واحد يسجل صوت وياها يطلع صوت الشخص مشوه. هسه انا دا استخدم اقوى مايك، يابا افتهمني، دا استخدم مايك قوي احترافي. بالفيديوهات السابقة صوتي واضح، بس ويا هاي اللعبة او كم لعبة قلت الصوت يختلف. يعني اذا اريد اسجل لازم اسجل gameplay وبعدين اسجل صوتي على اللعبة، فما ترهم. فسوى احلى انه اسولف واسجل سوا، بينما العب واسجل وبعدين اقعد اعلق على الفيديو يصير ما حلو. فانتو شنو رايكم؟ انا راح العب هسه حاليا، اقول له بدء، بس خل اتاكد انه مختار فريق. okay اقول له بدء بين ما يدور، لان اذا اكو لاعبين. لقيت لاعبين. ف okay شباب الصوت راح يطلع مو واضح، ما اعرف ليش ويا هاي اللعبة. تروي عامل لعبة عالمية، الجرافيك والألوان. طننن طننن. العين منها. okay والله نسخة مال الكمبيوتر. طبعا احنا شنو هنا؟ يمكن مثل البارجة او العبارة يمكن. مو كأنه سفينة هنا احنا. هاي هي بارجة باو، احنا هنا وين؟ بالبحر. هاي احنا بالبحر. حلو، هاي لعبة شوي متعبة قالوا. okay، العرض تغير مال الطيارة عن النسخة السابقة من الالفا. طلب okay، عموري مدري دعتودي، شو اسمه هذا؟ ادولر دايلر رقم 1 حينزلنا. طبعا اللعبة تدعم اللغة العربية، بس بال map حاليا الاسماء بالانجليزي، شي عادي. بالمناسبة جهازي هو Black Shark 1، واللي يعرف الجهاز انه بيه هاي الاعدادات مالته، هاي ال joystick مالته مال Black Shark 1 دا استخدمه حاليا، لان بالنسخة اللي راحت صراحة دمرت، كان ما يشتغل ال joystick. الاعدادات بغيريها الصراحة، تشوفون كانت قبل هنا تطلع خيارات، سووا هنا تدخل على تكوين اللعبة وعلى الاجهزة هنا، ويلا يطلع ال joystick والاعدادات تسويها، مسوي سالفة كلش طويلة، فتورطت بالالفا راحت. هسه دورت كان القيها. شنو؟ طبعا المظلة تبقى هنا. لا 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 لا، اكو خطأ باللعبة. مو خطأ، اخطاء، اكو اخطاء. بس خل ارتب الاعدادات على السريع مال ال joystick. اعطونا فنتكة واحدة. اوه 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 شكو فنتكة واحدة. تعال وين تكوين اللعبة، الجهاز، الاعدادات. والله هنا نركض ال scope هذا والطلق هذا، نقول له advanced. oh shit، ما هذا؟ oh shit، ها هي. oh shit، صارت. We are legend, we can do it, let's go. اي هاي الدقلة اكو هنا. وانا والله شلون هاي الدقلة؟ لا مو هاي، وين هاي الدقلة؟ هاي القمزة، هاي ال scope او المنظور اللي ما موجود فقط في ببجي النسخة الأصلية، PUBG Steam اقصد. okay، تركيزي هنا ناخذ المركز الاول ان شاء الله. هنا عندي هاي ال shotgun عاوية ما اريدها. فز، اكو واحد، اكو واحد هنا. سوقي سوقي رقم 1. دمرنا واحد والله، هاي بالبداية. shit shit shit. كأنه bot، ما بعرف. حلو مال ما بعرف. سوري، تحياتي للسوريين، بحبكم قوي قوي. طينا هاي رشاشة. ما الدحرجة ما اعرف وين، يمكن ما مفعلها انا بالاعدادات، احتمال. بس مو وقته الكار هسه، مو وقته والله. والله الديبي على المسافات البعيدة. طبعا كروم هناك، روح يلا على اطلع بعد الجام. اللعبة واقعية، مو مثل PUBG Mobile عادية. هذول حيظلون هنا شكلهم ما شايفين. بال horn دعمت هذا يمكن ال skin الجديد مال اللعبة. وين حنروح؟ يلا من هنا. اظن هذا ال skin الجديد للعبة. وين over وين؟ okay. او اللي قال سيارة، هذا صار لوقي دروح. خل شوي نتونس بال map. طبعا المترو هم لا تنسوه، مترو مو اسمه مترو الانفاق. اي بالفيديو السابق كاتب مترو اصفر عباله مترو. هاي ال buggy بس خل تولي على القليل يلتهون بيه. هذا واحد تنزل خرب لك. لا اخذت ليه موتو. هذا الثاني. اخي شوية صعبة الايقونات، ايقونات ما داندلها مال نزول من السيارة. بعدني نين جديد باللعبة. طبعا انا هذا قتلته بالمناسبة يعني. okay، ماكو شي. والله حاليا اللعبة سلسة وما بيها lag. دا تشوفون انا دا العب وهسه تقولوا هلا شنو جهازك؟ جهازي Black Shark 1. اكرر، جهازي Black Shark 1، المعالج مالته Snapdragon 845، هذا العتيق سنة 2018، بس للأمانة الجهاز قوي، يعني Black Shark 1 قوي، دا يشغل أي لعبة. دا تشوفون PUBG New State الحديثة. صارت ظلمة، بس لا، الجو يتغير. هاي الفزاعة حلو، حبيت أشوفه، عبالك لاعب. بالمناسبة الباب تقدر تفتحها، تسويها درع هنا، تسويها درع حلوة. هذا الحلو باللعبة. رمي رمي. والله قاموا يجون هذول بوتات يمكن، بس اللي يمشون سوا لا لاعبين. هذا scope، scope 3 باع بي كيسي مشمورة بالقاع، شفتوها؟ بي كيسي اخذها يعني لا مو مشمور، هذا شايلها. ده الباب اذا اقول له اغلاق ما تنسى انت واقف يمها، غير فيك هسه غير يجون كرامي هناك. اصعد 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 اصعدي مدري اصعد. روح على صاحبنا. والله بوتات يقاتل متأكد. خل اشرب قوطية يعني ايش بيه. غراب. هاي اول مرة اشوف طير باللعبة. شفتوا هذا الغراب؟ حلو. وينه؟ وين فالت حبيب؟ وين فالت؟ لقفتك لو لا؟ هلو، ترى هذا لاعب عراقي، لاعب عراقي. جماعتك وين؟ مايك ماكو. بس يقول هذا علي العراقي. ايه شو اسمه؟ عبوش، عبود، عبوش. يابا كنا سوا على صندوق، ايش بيكم ما شايفين؟ هسه برمانة يطيرونا كنا. يا اخي الفزاعة فد شي، يعني اذا ظلت واقف هنا مثلا لو يقدر واحد يسوي هالحركة هسه يسووها، واحد يظل واقف بالحقل ويسويها وينصبون على العالم وتحشيشات تصير. هسه هذا عراقي، هذا واحد، هذا واحد، هذا واحد. لا هذا bot تركي، والله هذا bot تركي، بس ذاك عراقي. اخوي الغالي يعني اعذرني قتلتك بس ال team مالتك وين؟ انت ما نازل وحدك. الديبي في كل حتة يا جدعان والله الديبي بكل مكان. سيارة يابا، منا منا. وينه؟ وين راح؟ مو كان هنا؟ لاحظت هنا وقف لو ورا البناية قتلوه. والله عبالي هنا اجي. بعد ما بيه لاعبين وسيرفراتهم هنا يعني، بس مثل ما قلت لكم اللعبة سلسة. انا جهازي 2018 Black Shark 1، Snapdragon المعالج 845، واللعبة سلسة. اوه رمي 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 هنا. لك لا وين راحتك؟ كنا ناس قبالنا همين. فلت علاوي. بس دقيقة كلهم وقعوا. لا جانا واحد منا. صح وقفتي انا غلط، انا اعترف وقفتي غلط. زين منو حيساعدنا؟ ماكو واحد يساعد. لا وقفتي غلط، انا وقفتي هنا أنا غلط، انا اعترف. المفروض اطلع قبل، بس ذولا من رموا. مشاهدة الخصم، الخصم من مين بالله؟ فراح نتونس ان شاء الله. ضيفون على اسمي. طبعا هناك قد حالة القتل، انا 6، الاخ 3، والاخ 3. يومين راح تشتغل اللعبة فقط. اتمنى لو اقدر ابث، بس ما يساعد لان بي SIM card، تجينا رسائل ومكالمات، هاي السوالف. ما دا يلغي مثل قبل، ال Black Shark عندي ما دا يلغي. فهذا الفيديو الاول.